كيف تعمل دمج الصورة مع الفيديو على كاب كت؟ احفظ الفيديو وتحتاجه لاحقا. عندي الفيديو والصورة بإضافة إلى صورة سوداء كخلفية. نختار أبعاد المطلوبة. سأختار لي تيك توك. استعمل للمنصة التي تحتاجها. من طبقة نتأكد أن الصورة على 2. نقوم بضبط الصورة في المكان المناسب وكذلك الفيديو بهذا الشكل كما تشاهد. نذهب إلى قناع ونختار أفقي. نقوم بتدويره 180 درجة. نسحب من هنا قليلاً. نرى الصورة بدأت باختفاء من الأعلى. نسحب الخط الأصفر إلى الأسفل حتى نرى النتيجة المناسبة. في هذه المرة نحدد الفيديو ونعود إلى قناع. نختار أفقي. أنا هنا أحتاج أن يكون بين الصورة وفيديو قليل من الظل لأني سأضع الكتابة هنا. سأكتفي بهذا. تبدو لي جيدة. أنا سأضيف قصيدة ويكون تعليق صوتي بالذكاء الاصطناعي كذلك. ضفت أوفرلاي لنرى النتيجة. لا اليأس ثوبي ولا الأحزان تكسرني، جرحي عنيد بلسع النار يلتئم. اشرب دموعك واجرع مرها عسلا، والجم همومك واسرج ظهرها فرسا، وانهض كسيف إذا الأنصل تلتحم. لا تنسى عمل تعليق حلو سأرد عليك.